السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفة جديدة من قناة ماريا كويزين. اليوم ان شاء الله راح نخدموا طمينات المولد النبوي الشريف، يعني اللي يحتفلوا به يديروها واللي ما يحتفلوش به معليش تقدروا تجربوها في ايام واحد اخرين، ماشي لازم في المولد النبوي الشريف. نبداو بسم الله. اول حاجه راح نوري لكم الكيله اللي نخدم بها الطمينه ديالي. شوفوا لهنا انا استعملت مارغرين ديما، يعني راح نفرخها في كسرونه. علاش؟ باسكو حنستعمل هاد العلبه. شوفوا قبل ما نفرخها، شوفوا لهنا باش نحكموا الكيل ديالنا. شوفوا راهي عند هذاك الخط المارغرين، شوفوا هكا كي نسويها كامل راهي عند هذاك الخط، يعني ما راهيش معمره للفوق كامل. ونعرفوا باللي الطمينه راهي غنيه عن تعريف. وش فيها الكيل تاعها معروف، الناس كامل تعرفوا باللي كيله تاع الزبده مع كيله تاع العسيله وزوج كيلات ونص تاع الدقيق، والدقيق يقعد على حسب النوعيه. نجيب لهنا المقله ديالي، من الاحسن مقله تكون ثقيله. غسلت لهنا هذيك العلبه تاع المارغرين، وكاين اللي يستعملوا الزبده. نجيب لهنا هذيك العلبه تاع المارغرين، راح نعمرها الدقيق ولا سميد يكون متوسط. لازم تقراو في الدقيق سميد متوسط، ماشي الخشين وماشي هذاك الرقيق كامل، باش تجيكم طمينه ديالكم هايله. ونجي لهنا نديرها في مقله ونديها على النار تكون متوسطه الى قليله، ونقعد نقلب فيها حتى وين نحمصها مليح بهذا الشكل. شوفوا تدي هذا اللون، يعني ما تحرقوهاش ما تحرقوهاش ما تحرقوهاش. البنات يعني عن تجربه، الطمينه اذا حرقتوا لها الدقيق ديالها يعني درتوه بني غامق والله ما فيها حتى بنه، عباكم هذاك الدقيق يولي ما فيه حتى بنه. والطمينه يعني معروفه اللون ديالها بهذا الشكل. جيت لهنا زدت حمصت الكيله ثانيه والكيله ثالثه. انا توجور نحمص بزياده، حمصت 3 كيلات وحطيتهم دو كوتي. نخلي هذاك الدقيق تاعي حتى وين يبرد مليح. ونجي لهنا بالنسبه للمكونات اللي حيزيدوا لهم بنه على بنه. عندي لهنا الجلجلان درتو في مقله، عندي حوالي 2 مغارف كبار تاع الجلجلان. انا حندير مغرفه برك وحده، يعني حمصت 2 مغارف مي راح ندير مغرفه كبيره وحده تاع الجلجلان. ونزيد لهنا شوفوا لهنا هاو تحمص لي. وتاني واش راح نحمص تاني؟ راح نحمص مغرفه كبيره تاع اللحظه اللي هي الحليب المجفف. شوفوا يمد الذوق روعه روعه روعه. وعلى بالي باللي بزاف منكم يعرفوا هاد لاستيس تاع الطمينه باش تجي بنينه زياده. حمصتها تاني بلا ما يتغير اللون ديالها بزاف، يعني ما تحرقوهاش. تاني نحطهم كيف كيف. ونعاود لهنا نجيب المارغرين تاعي نديها تذوب بهذا الشكل، وما تذوبوهاش حتى وين تولي كامل تغلي، غير تذوب لكم صاي. ونجي لهنا ندير العسيله. قلت لكم القاعده تاع الطمينه كيله عسيله كيله ليدام، ولا كيله مارغرين مع كيله عسيله. انا ما نحبش ندير كيله كامله تاع العسيله، توجور يعني نقص ندير حوالي هكا كيله الا ربع، ولا تنقصوا ان دوا. ما نحبهاش حلوه في الدار كامل، يعني هذيك الحروريه ولا داك الذوق الحار تاع الحلاوه ما نحبوهش في الدار، ما نقدرولوش. نتوما لا تحبوا الحلاوه ديروا كيله عسيله مع كيله تاع المارغرين. وتاني الدور تاع الجلجلان يمد ذوق وينقص من هذيك الحلاوه. راح نضيف هذيك اللحظه مع هذاك الجلجلان. اذا ما كانوش عندكم ما ديروهمش، يعني هما يزيدوا في البنه، مي اذا ما درتوهمش تاني تقعد الطمينه ديالكم روعه وبنينه وهايله كيما تاع زمان. ما كانوا يديروا لها ني جلجلان ني حتى حاجه. ونجي لهنا نخدم كلش بالبراميكسر، لازم تخلطوهم مليح لازم باش هذيك الطمينه ديالكم ما تطلعش لي دم الفوق. وتاني من الاحسن الدقيق يكون برد، تكونوا حمصتوه ويكون برد ما يكونش سخون. ونجي لهنا ندير 2 كيلات. شوفوا طمينه من 2 كيلات 2 كيلات وربع حتى 2 كيلات ونص، على حسب الدقيق اسكو يشرب ولا لا. انا لهنا 2 كيلات دقيق كانت كافيه. شوفوا تخلوها شويه جاريه ومن بعد راح تزيد تحكم روحها. شوفوا وكآخر مرحله والسر باش تقعد لكم الطمينه ديالكم طريه، هي 2 مغارف كبار تاع الحليب. الحليب يكون سخون ما يكونش يغلي، يكون سخون نورمال وما يكونش بارد. هذه هي نخليها حتى وين تبرد تماما باش كي تجوا تزينوها تجيكم سهله. انا خليتها بردت تماما، يعني خدات وقتها حوالي ساعه وجيت لهنا حطيتها. شوفوا يعني حكمت روحها، كل ما تقعد كل ما تنشف. مام هذيك المارغرين يعني تجمد. شوفوا هكا باش التزيين يجيكم ساهل. هكا نحركها راح تمشي وحدها. وبالنسبه لهاد العلب بزاف هايلين، سورتو لي يدو معاهم هكا يروحوا في المولود.
اللي يجوزوا المولود مع دارهم ولا مع ناس دارهم هايلين. وبالنسبه للتزيين كل واحد يزين كما يعرف. انا زينت اللهنه بهذا تاع مولد نبوي شريف، تزيين يقعد ليكم راح ندير له بهذا الشكل، يعني ندير القرفه هكا من الفوق. لهنا درت هذوك المغارف باش ما يلصق ليش في الطمينه هكا، وندير عليه القرفه من الفوق. شوفوا دو كل ما يقعد كل ما يزيد يبان زياده. وبالنسبه للاطراف راح نزينهم بالمكسرات، كنت وجدتهم لهنا يعني كفكره، وتقدروا تزينوا كيما تعرفوا نتوما. انا نكمل نزينها وراح نتلاقاو في صحن التقديم. وهذا هو شكل نهائي لوصفة اليوم، اللي هي طمينة جزائرية تقليدية، جات ما شاء الله بزاف، يعني بزاف بنينة، مام تزيين حاجة سامبل وشابة. شوفوا لهنا هادوك العلب كيفاش يتغلقوا، يعني تدوهم في يدكم. قلت لكم حاجة بزاف شابة وحاجة سامبل بزاف هايلين. اللهنا سمحوا لي قلت لكم الاضاءه اللهنا راهي ناقصه بزاف. شوفوا لهنا يعني كي خرجتها للجاردان، شوفوا يعني تبان زياده، اللون تاعها راه يبان كيفاش جات ما شاء الله. شوفوا ونجي لهنا ندوقها معاكم، وهذه تقعد طريه لاطول مده. وفي الاخير ما عليا غير نقول لكم شكرا على المشاهده، الى وصفه لاحقه ان شاء الله. سلام.